السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة طبخ وحلويات امال كويزين امل زاد. ان شاء الله لا فيديو ديالي تاع نهار اليوم تلقاكم بالصحه والهنا والخير ان شاء الله. اليوم جبت لكم وصفه الملفاي بالعجينه المورقه اللي درناها مع بعض الفيديو السابق. هذه هي العجينه هذيك اللي خدمناها كيف كيف. انا كنت خدمتها بالنهار وبيتها في الفريجيدير، والصباح نحيتها باش تاخذ لي درجه حراره المطبخ. دوك نحلها معاكم. ندير شويه فرينه وما نكتروش الفرينه ونحلها. نسيي نعطيها بالشكل مربع او مستطيل على حسب السنيوه ديالكم. وهاد العجينه اللي خدمتها معاكم ناجحه 100%. نحلها بهذا الشكل. نحلها على قياس 4 مليمتر. هنايا نحطها في السنيوه ديالي نسويها، ما نخليش الاطراف يطلعوا في الحافيه تاع السنيوه باش كي نطيبها ما تجينيش عندها الحواف طالعين. دوك نسيي نتقبها بهاد الاداه الا كانت متوفره عندكم، سينو تقبوها برك بالفرشيطه، بصح لازم تقبوها مليح باش ما تنفخ لكمش بزاف كي طيبوها كي ديروها في فوق الطيب. معروفه العجينه المورقه لما نطيبوها تنتفخ فتخرج لنا بومبي جوع تطبوط، بصح كي تقبيها مليح بالفرشيطه ولا بهاد الاداه اي ماهيش راح تطلع لكم بلا ما تحطوا لها سنيوه من الفوق بلا والو. طيبوها ديريكت ما تطلع لكم، ما تعوج لكم ما والو كي طيب. وهاد الأداة متوفرة كامل في الأسواق، ومتوفرة ما في المحلات تاع لوازم الحلويات. بهذا الشكل تقبوها مليح. هاد الأداة تعاون بزاف وعملية أكتر. نحط هادوكا هذيك العجينه ديالي في البلا وندخلها للفرن. انا هنايا الفرن ديالي كان مسخن من قبل ودرتها طيب. شعلت الفور ديالي من التحت ومن الفوق ودرت 170 درجه، طيبتها على 170 درجه مده 50 دقيقه. طلعت لي شويه في الحواف، راح نقطع لها هادوك الحواف بالسكين. وندخلها طيب. هاي ليكم. تشعلوا الفور من التحت ومن الفوق على درجه 170 درجه لمده 50 دقيقه، وكل وحده والفوق ديالها. هنا بعد ما طابت لي نطيبها دوغي، ما نطيبهاش بزاف بزاف. شوفوا كيفاش طلعت لي مالغري رققتها. العجينه هذه المورقه اللي خدمناها كيف كيف ناجحه 100%. تعتمدوها في كامل المملحات ديالكم ولا لي سكري كيما لي شوسون كيما لي زوراي. فوالا. دوكا نحضر معاكم الكريمه. هنايا الكريمه درت ريتله حليب، 4 مغارف ونص سكر، و4 مغارف ونص مايزينا. نخلط كل المكونات بارد في بارد، نخلطهم مليح يذوب لي السكر والمايزينا هذيك نخلطها تخلط مع الحليب باش ما تحبطليش كي نحطها فوق النار، ما تحبطليش تحرق لي في قاع الكسرونه. ونخليها طيب على نار هاديه. بعد ما تحول لي هذيك المكونات يوليو لي كريمه بهذا الشكل، ما نخليهاش حتى تشد بزاف روحها، غير نشوفها بدات تثقل نحيها فوق النار. نزيد لها مغرف كبير تاع زبده تاع لا مارغارين، ومغرف صغيره تاع لافاني. واللي عندها لافاني سائله احسن، ندير لافاني، تستعمل لافاني سائله. ندوب هذيك لا مارغارين في الكريمه ديالي.
الملفاي بزاف يخافوه، يقول لك يشد اليد وما يخرجش وما ينجحش وكامل واعر وصعيب وكامل. والله غير سهل، تبعي برك الطريقة هذه ديالي. أنا نعطيكم وصفات سهلة وبسيطة واقتصادية، وخاصة للمبتدئات اللي جدد في الدومين هذا تاع طياب. أنا عندي ملون أبيض، درت شوية فيها في هاد الكريمة، وندير شوية في الفوندو. نخلط الكريمة ديالي ونحطها في طبسي، نخليها تبرد. نحطها في لاصية هكدية هادية باش نديرها في الثلاجة تبرد لي وتشد روحها، ونغطيها ببابي فيلم. وشنو البابي فيلم لازم يلامس وجه تاع الكريمة هذيك، لازم يلامسها باش ما تكونليش هذيك القشرة من الفوق. فوالا، دوكا نغطيها وندخلها للثلاجة. انا خليتها في الثلاجة لمدة نصف ساعة. نخلي البابي فيلم يلمس الكريمة هذيك ديالي باش ما تكون ليش قشرة وتقعد لي رطبة. هنايا ما بين تبرد لي هذيك الكريمة ديالي في الثلاجة، هنايا نجي نقطع لاباط ديالي، نقطعها إلى ثلاثة أجزاء متساوية. هنا البنات طيبتها في الفوغ، ما حطيت لهاش سنيوة من الفوقة، وما ما طلعت لي ما والو. شفتي كيفاش طيبت ليه؟ باسكو تقبتها مليح بالأداة هذيك. وانتوما اللي ما عندهاش هذيك اللي تقبت بها انايا، تقبوها برك مليح بالفرشيطة، عمروها بيان، تقبوها مليح. نسي نقطعهم قد بعضاهم. انا هذيك اللي من هيه الثالثة هذيك جاتني شوية صغيرة، نديرها في الوسط. انا بعد ما بردت لي الكريمه ديالي، قلت لكم خليتها في الثلاجه مده نصف ساعه، بردت لي. درتها في لي بوش هادوما بلاستيك، لي بوش جوتابل هادوما، باش تجيني العمليه سهله. دوك ندير بلا بوش ونسقم بالملعقه بهذه الطريقه. هذه الطريقه سهله وعمليه جدا. انا بعد ما درت طبقتين من لاباط فيتي وطبقتين من الكريمه، دوك ندير طبقه هذيك النهائيه اللي ندير فوقها الفوندون. دوك هنايا درت كاس سكر كلاصي، وراني نبدا نشمخ بالماء. انا الكاس تاع السكر ديالي 220 ملي، كيلت السكر بالكاس تاع 220 ملي، درت لي ربع كاس تاع حليب، وانايا زدت له ملعقه تاع لافاني، ملعقه صغيره تاع لافاني الفوندون هدايا. ونخلط هذاك الكلاصاج، نخلطو مليح بالملعقه حتى السكر هذاك يذوب في الحليب ويولي لي رطب، الفوندون هذاك ما يخرجليش حرش. وهنايا الكلاصاج ديالي ما نخليهش يدي سائل، ما نديروش سائل، سينو كي نديرو فوق لافوي هذاك ديالي من الفوق يخرج لي ترونسبارون. لا لا، نديروه ثقيل شويه، نتقلوه. ونوزعوه فوق لاباط هذيك اللي من الفوق بالملعقه.
البنات هنايا شوفوا الفوندون ديالي كيفاش خرج لي، ماشي سائل وماشي ثقيل بزاف. نوزعو كامل هكذا بالملعقه. بهذا الشكل. انا هنايا ما عنديش شوكولا، قعد لي شويه كلاصاج ولونته بالكاكاو ودرت به خطوط بالطول فوق العجينه هذيك بالطول، درت بها خطوط ومن بعد تقدر في التموس، وبديت ندي هذوك الخطوط كيما شكل الملفاي من الفوق، خط الفوق وخط لتحت، ندي خطره للفوق وخطره لتحت، خطره للفوق وخطره لتحت باش يخرج لي هذاك الديسان تاع الملفاي. ومن بعد هذيك ندخلوه للثلاجة حتى يشد روحو هذاك الكلاصاج من الفوق، ومن بعد هذيك نقطع الملفاي ديالي ونحطو في صحن التقديم. ان شاء الله تكون وصفة نهار اليوم نالت اعجابكم. اذا عجبتكم ما تنسونيش بجمع واشتراك في القناة مع تفعيل زر الجرس ليصلكم جديد وصفاتي، والى وصفة قادمة ان شاء الله، ومع السلامة.